المفروض هلا عم تصور، ما هيك كبستها. ايه ليك العلامات عم صور الحيط كله هون عشان يشوفوا احمد. ايه هاي سيارته هناك. هلا بصور هون وبرجع بصور جوا. هذا التخت، تختنا. هاي البرادي. صور لكم مدينة يا بنت، صور لكم مدينة. يا سلام، هاي المراية ليكم مبين بالمراية. وين الحيطان بدي؟ دقيقة دقيقة الناحية. ايه ايه بصور له هون الحيطان كيف يشوف المراية كيف، عشان يقول الحمد لله انه طلعنا، ما بدنا شيء، ما بدنا شيء الحمد لله. هون فتشتم يا عبد كله. ليك ليك الحمد لله طلعنا بالسلامة، بس وحياة الله اللي على المنظر. ليك هاي البرداية، هاي الشباك، يعني تصور احنا قعدنا بالبيت شو كان استفدنا؟ كان تحت الردم احنا، عمره لا كان المال، المهم طلعنا بالسلامة. هيك ها، هاي غرفة النوم كلياتها. ها هاي غرفة النوم، هاي برا بالشارع احنا. هيك ها، هاي تختنا، هاي البرادي. لا هلا بطفيهم يا عبد وبرجع بصور فيلم تاني جوا. ليك هاي بقلب الخزانة.